انا ما تجوا 4 5 غادي تكملوها مقوده في l'aéroport، تكمل مقوده انا بروحي نجيك، انا نجيك، صاي فهمت؟ تخرج برا نجيك. عهد الله، عهد الله. شوف، اقسم لكم بالله الا قديت تجي، باش déjà باش تجي المكسيك ما تكذبوش عليهم، يقول لك يكون عندك compte euro. انت ما عندكش، حاسب تجيب البوطي. سعيد صار وقيلا راه هنا. سعيد، ما كاش بواده تاع ما راك معمر الماء. سعيد، شو قلت لهم؟ الجزائر ما فيهاش الماء. سعيد، بصح علاش فت البواده وطيحت بينا وكاع؟ انا نعرف باللي كاين اللي راه ياكل غاية، وكاين اللي راه عايش غاية في البلاد، وكاين اللي تعجب هذيك العيشه، وكاين اللي حر في نفسه، كاين اللي ما يبغيش يعيش في البلاد. قال لك دونالد ترامب زعما غادي هو يحل الطريق تاع المغرب. دونالد ترامب مرتا افريقيا احمق مزوج مع، بصح انا ما على بالي ما يفهمنيش بالعربيه. غادي ندير له فيديو كيما درت تاع ال peau noire تاع السبنيوليه. عمر خويا بالسيف عليا ما يفهمونيش، الي كندير عاود فيديو بالسبنيوليه ونبعثه لعمي دونالد ترامب. دونالد ترامب على بالك قالت له المكسيك، ال président تاع المكسيك شا قالت له؟ قالت له روح نيك امك، chinga tu madre. ما على بالكم عمر كي طلقتها، دوك نبعث لكم الفيديو. روح نيك امك، قالت له président تاع الماريكا تاع vraiment المكسيك. اي المكسيك، سقسوا لي عايشين في الماريكان، يقول لك العرب. روح نيك امك، قالت له دونالد ترامب. ما امنش عقله، ما امنش. وتقولي لي نيك امك او ديروا نيك امك. ها نقول لك تيك توك، هذا تيك توك الهضرة باطل، الهضرة انت في ميسك امريكان تخرب في المكسيك. نجيب، نجيب بيناتنا، امريكان تخرب في المكسيك، تكمل امريكان تخوا تخوا hombre، تتفدد تتفدد. ها امريكان كي تهضر زعما امريكان كي صار كي تهضر على المكسيك دير لك هاكو. اوريو بدل الهضرة من ربك، ها بدل الهضره، انا ما جبدتكش عمر، هاك تيح لي بوما هاكا دير لك امريكان.